احنا بتوب بهار ما نربح جوائز، احنا نخلي لوجو جميل ومميز بكامل التفاصيل والارشادات وبصمه بكل مطبخ عراقي، شيف مبتسم، ذوق وطعم. واثناء الشرح والتجهيز اجاني اتصال وقالوا لي وصلت لك بضاعة من اربيل، نقلتها للمكان وكنت متحمس افتحها وياكم، واللي هي العلب ال 250 غرام واللي ناسبت اغلب اذواقكم. وبهاي الاثناء انطلقت في مدينتي الناصريه حتى اتفق لكم ويا شركة توصيل سريعة وتحافظ على المنتج، وهنا صار تعاوني ويا شركة الوسيط. وبصراحة هذا الشخص الخلوق كان تعامله جدا مميز، شرح لي عن البرنامج مالتهم وكافة التفاصيل. ناقشت وياه عن التوصيل وقال لي طيلة شهر رمضان المبارك راح يكون التوصيل 3000 دينار جميع المحافظات. هالاثناء اجاني اتصال قالوا لي اجتك بضاعة، رجعت للبيت متحمس، اخذت الكرتون حتى فتحه وياكم، وكان تطلع العلاقة، وبصراحة لونها وشكلها كلش عجبني لانه حاط بيها كل تفاصيل المنتج وخبرتي وذوقي. حضرت علبة حتى اشوف شكلها النهائي، لصقت عليها الغالق والملصق الجانبي اللي يضم اللوجو والارشادات، حسيت شكلها كلش مميز وجميل. بعد ما كملت كل تفاصيل ال brand، باكر راح نبدا نطحن لكم اول باول، منتظرين بس طلباتكم.